السلام عليكم خاوتي، toujours Inno Ménage، toujours بضاعة جديدة. مع اللي قرب رمضان وفرنا لكم des coupe-glaces ولا تاع flan، هذا salade de fruits، الله يبارك، موديل بزاف شباب، راه يتبان لك la qualité، حاجة انيقه و en même temps خاوتي خشينه في la qualité. دخلت في la couleur miel و la couleur simple، وسومتهم شابه par rapport العام اللي فات. هذه راهي دير 70 خاوتي ست حبات، وال miel دير 90 برك لست حبات. كما وفرنا في ال simple يجي مع les assiettes صغار تاعو كيما هكايا، و en même temps وفرنا rame ك موديل جديد بسعر 50,000، الله اعلم، 50,000 ثاني، بزاف باهيه وشابه، والزجاجه راه يبان لك الله يبارك حاجة de qualité، تمام، ماشي مع هذاك المعوج ولا اللي معاود، حاجة la haute gamme في الزجاج. ب50,000 للستة اشفاي، 70,000 للستة و90,000 للستة. و en même temps ال modèle اللي عودناكم بتاع 35 لستة راهو مازال متوفر. كيما جبنا لكم set de table modèle شباب جديد الله يبارك، يجي style حلفة بال noir وال doré وفيه ال blanc بال doré، حاجة la haute gamme. كيما جبنا لكم بريق في ال rose الله يبارك، good afternoon، surtout الناس اللي داو علينا هذا الكاس في ال rose، رانا وفرنا لكم موديل شباب فيه الصغير وفيه الاكبر منه في الحجم، وال prix raisonnable خاوتي، الصغير 155، الكبير 195 الف، ويتحط directement فوق النار normal عادي. وعجبتني حاجة فيه، صفايه دايرينها بزجاج مثقوبه من الداخل، حاجة ما شاء الله. كيما جبنا لكم بريق حجم عائلي كبير ب 175 الف الله يبارك. وكاين هذا الموديل خاوتي يدير 250 الف برك، يجي بريق مع ال support تاع البومبو تاعو مع ستة كيسان ب 250 الف. في المقالي وفرنا لكم مقلة في la marque OMS تاع الترك، حاجة ما شاء الله، تجي حجم كبير تاع فريت تاع قليان ويدها doré. وراهم بزاف les modèles تاع مقلة، وراي كاينه سلعه خاوتي، رانا تعبانين، ان شاء الله دخلنا سلعه عشية ون partager لكم كامل واش راهو كاين. مرحبا بكم عند Inno Ménage.